وين المحل؟ المحل رانا متواجدين على quatrième périphérique وهران بين الجير، رانا غير حدا dépôt l'essence صديقي وحدا ستاد جديد تاع وهران، ماناش بعد ستاد جديد تاع وهران. الا تعرفي بين الجير ولا تعرفي l'autoroute تاع quatrième périphérique، رانا sur l'autoroute، رانا غير انا في l'autoroute ان شاء الله. اللي يبغى الحطه هنا المحطه، هذا هو الشعار. Alors بسم الله على بركة الله، نبداو ال live تاعنا ان شاء الله بحول الله. نبداو بهاد la gamme تاع ال cuisine، شوف كي دايرة ما شاء الله. نبداو بهذا le modèle في ال plafond تاع زداج، ما شاء الله حاجة روعه. حمبوك حلي واحد، حلي واحد نوري حمبوك. ايوه نورو هنا. Alors عطيني تشوف، شوف ما شاء الله الله يبارك. هذا في ال ovale، هذا في ال ovale. le prix تاعو طيروه؟ لا هذاك في الصغير، هذا في ال ovale في الكبير، هذا يدخل في ال four. شوف ما شاء الله حاجة de qualité ما شاء الله، كاينه في الكبير وكاين في الصغير. شوف لي حمبوك، شوف لي هذا الكبير شحال دار. Donc كاين في الصغير ثاني دار 66000. شوف كيش باب الله يبارك، هذا هو تاع 66. شوفي لي vérifier ال code، normalement هذاك هو تاع 66 وهذا 63. C'est bon c'est bon، هذا ما تشوفيش ال ovale. والصغير دار 63000، الكبير دار 66000، هذا 66000. شوف ما شاء الله كيفاش داير، حاجة شابه، حاجة de qualité. هذا دار 66 وهذا دار 63000، الصغير تاعه دار 63000. هذا يرفد 2 لتر 2، 2 لتر 2، والكبير يرفد 3 لتر 1. ها هو هنا 3 لتر 1، حاجة روعه، حاجة de qualité. هذا ورينا لكم البارح واليوم رانا نوريهم في les prix تاعهم. La gamme haute cuisine معروفة غنية عن التعريف، حاجة ما شاء الله. زيد راه كاين تانيك في ال rectangle، اللي بغى rectangle تانيك كاين les mêmes prix 60 تانيك. شو شابين، شابين بالبزاف. وهذا تانيك في الصغير 62000، 62000 في ال rectangle، هذا في الصغير وهذا في الكبير. زيد تاني كاين في ال carré تانيك حاجة شابه، ها هذا هنا تانيك شابه بالبزاف، حاجة روعه. شوفي داير الله يبارك. وكاين تانيك هذا في البريوش، اللي بغى تانيك اللي يصنع اللي يخدم les brioches تانيك حاجة شابه، تانيك تاع كيك. هذا دار معليش معليش، خليه خليه هكا 66000 في 1 لتر 5، 66000 66000. زيد كاين في ال rond، كاين في ال rond اللي يجي مدرج، وكاين في ال simple. هذا اللي يجي مدرج هذا تانيك داير 66000، كاع presque les prix كيما هكذا 66000. ها هذا اللي يجي مدرج هنا، يجي مدرج يجي motif، هذا دار 66000. وكاين في ال simple، في ال simple تانيك ما شاء الله دار le même prix 66000، 66000 les plafonds. حاجة روعه، حاجة de qualité. هذا لان ال solde في ناجي service قهوة ان شاء الله غادي يدخلوا ال solde شباب بالبزاف. شحال؟ 63 في ال carré دار 63000، 63000، وهذا دار 62000. دخلنا ثاني هذا le modèle تانيك ما شاء الله تاع les cakes تانيك، هذا شابين بالبزاف. هادو 63000، هذا دار 63000، 63000، دار 63000. زيد بارطاجونا ال live الله يخليكم le maximum باش نزيدو نكملو، parce que راه كاينه سلعه شابه غادي ندخل فيها دروك، سلعه روعه، سلعه روعه ما شاء الله. Alors بسم الله بسم الله، باش نبدا بهذا، نبدا بهذا thermo في الشباب، thermo في الشباب. واسمع اسمع les prix ان شاء الله بحول الله. thermo في الشباب، شوف الله يبارك كيفاش داير، شوف les couleurs اللي فيه، شوف les couleurs اللي فيه. هذا ال blanc cassé، هذا ال noir، وهذا الكابوتشينو جاي en beige. شوف كي داير الله يبارك، هذا روعه روعه روعه، قمة قمة نيشان. شوف كي داير الله يبارك، شوف كي داير، شوف الموديل كيفاش داير، شوف شوف كيفاش داير ما شاء الله، حاجة de qualité، حاجة روعه الله يبارك ما شاء الله، شابين بالبزاف. خلينا واحد شو داخل نوري لهم كيفاش داير من الداخل. ثاني القرعة اللي تبغوها، القرعة toujours اللي تبغوها في ال rose، هاي هذه قرعه rose ما شاء الله، حاجة de qualité. كي نقول لك de qualité، حاجة de qualité الله يبارك. Les prix تاع les chopes blancs six pièces، نروح لك راهم هنا، راهم حدايا، ودوك نروح ان شاء الله نوريهم لك، راهم هنا. Donc هذا شوف شا فيه quatre couleurs. هذا جاي blanc cassé، هذا le blanc، هذا le blanc cassé، وهذا ال noir. شوف ال noir كي داير شباب بزاف. وكاين ثاني في الباج ثاني حاجة ما شاء الله ولا اروع تبارك الله، الله يحفظك بارك الله فيك اخي. Alors le prix تاعه هذا دار 4350، 435 في deux pièces. ربي يبارك. السبت ان شاء الله نكون عندكم من تلمسان. مرحبا بك مدام، مرحبا بك. راه كاين سلعه شابه ان شاء الله بالحول غتلقاها السبت ان شاء الله ثاني. راه كاين des modèles شابين ان شاء الله هذه السيمانة. Alors هذا دار 435000، روعه روعه روعه. شوف كي داير ما شاء الله ما شاء الله، حاجة de qualité. زيد انا هذا ما غاديش غادي نوريه لكم دروك، هذا نوريه التالي. راه كاين هذا le modèle في ال une pièce، هذا يتباع بالبياسه وحده، يتباع بالبياسه وحده. هذا ثاني فيه quatre couleurs normal، ما حلوش في quatre معليش. هذا يتباع ب pièce واحده. شوف كي داير الله يبارك. شوف ال poignée، poignée جاي doré، هذا ال poignée تاعه جاي doré، فيه يوترو من الداخل، يرفد يوترو. شوف الله يبارك. واه هاي دي نحل تاع couleur الرابعه، فيه quatre couleurs. ها هما les quatre couleurs. ها هو الرابعة حليناها في ال blanc cassé، في ال blanc، في الباج، وكاين في ال noir. هذا شباب بزاف، هذا تانيك ما شاء الله. والقرعه rose تانيك toujours. شوف الله يبارك ما شاء الله، حاجة de qualité. هذا شحال دار؟ 215,000، 215,000. هذا دار 215,000، 215 la pièce، 215,000 la pièce، 215,000. شوف الله يبارك، ولا كاينه la quantité ما شاء الله، راه كاينه la quantité. 215,000، 215,000. الهمه والشان نيشان، تحفة ولا اروع ولا غير تحفه. شوف الله يبارك. شوف هذا دار 215. alors نولي هذا نقلع ال prix تاعه هنا باش من بعد نقول لكم ال prix تاعه. شوف les modèles، دوك ندير les prix قراتو. شوف les modèles هذاك الشابين. شوف les prix simples، حاجة روعه، حاجة روعه de qualité، حاجة ما شاء الله. شوف كي داير الله يبارك، فيهم les couleurs شابين بالبزاف. هذاك ال beige، ال blanc تانيك شابين. هذوك deux pièces، كبير وصغير، deux pièces كبير وصغير. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك ال noir كي داير. هذا ما شاء الله قرعه rose من الداخل، قرعه rose من الداخل. هذا كي نقول لك qualité، c'est de qualité نيشان. شوف الله يبارك كي دايرين هادو ما شاء الله. شحال le prix تاعه؟ شحال le prix تاعه؟ قولوا لي شحال le prix تاعه. هذا اللي partager، هذا اللي partager le maximum. هذا دار 210,000 في زوج، deux pièces 210، deux pièces 210، والقرعه rose، deux pièces 210,000. هيا ها باطل يا مواطن، ها 210,000، 210,000، 210,000، 210. وين بلاصة المحل؟ المحل رانا متواجدين على quatrième périphérique وهران بين الجير، رانا غير على l'autoroute، رانا حدا dépôt l'essence صديق اللي يعرفوا. sinon ولا تعرف ستاد جديد تاع وهران، انا غير حدا تانيك، ماناش بعاد عليه. ورانا حاطين localisation في la page وفيديو توضيحي تانيك في la page. ما شاء الله الله يبارك. هي هالك وراه كاين la quantité، كاين la quantité ان شاء الله بحول الله، كاع الناس تلحق ان شاء الله في القمه العالميه. اي هذا دار 210,000، 210,000، deux pièces 210، deux pièces 210. شوف الله يبارك في ال simple، في اللي ما يبغي les motifs ni والو، وحاجه qualité يشد لك الحمان 12 ساعه. شوف الله يبارك، روعه روعه ما شاء الله. هيا partagez اللي يخليك، partagez le maximum، partagez، partagez le maximum هاد les modèles. زيد انا نوع لكم، دخلنا في الريقال. ها الريقال، ها الريقال. شوف frère جبت حنبوك deux pièces، ديري لي deux pièces من هذا باش نوريهم. دائما متألقين، الله يحفظك، بارك الله فيك مدام. معليش ديريهم لي غير تماك. ايوا يعطيك الصحة. alors نبداو بهذا le modèle، هذا le modèle ولا خلي لكم الثاني. هذا le modèle خلوه الثاني، معليش نعاودو نقولوا له parce que فيه des surprises. هذاك خليه الثاني. alors شوف هذا الموديل اللي وريته لكم البارح، فيه ال noir وفيه ال blanc. شوف كي شابين الله يبارك ما شاء الله. هذا le prix تاعو راه معليش معليش ماشي مشكلة. alors نهودوه هاك، شوف فينا le prix ليه ليه وروح. alors كاين هذا le modèle الاول، كاين هذا le modèle الزاوج، وكاين هذا le modèle الثالث تاع deux pièces. رانا غير في deux pièces toujours، هادو كاع في deux pièces. هذا تانيك ما شاء الله حاجة روعه. كاين ال blanc وال noir toujours، ال blanc وال noir، ال blanc وال noir. هادو في الريقال، هادو في الريقال. دوك تشوف لنا le prix ونعاودو نولو لهم. هادو تاع deux pièces. نروحو لهادو، هاد les modèles، هما هادو les modèles اللي كان البارح يحوسوا عليهم وسقساوني عليهم بزاف. هانا نعاود نجمعهم، هما هنا كاين اللي كملوا، ما بقاولناش بزاف الله غالب. alors كاين les modèles غادي نسدها لكم غير هنا ليه ليه، شابين بزاف، شابين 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 شابين. شوف هذا كي داير شباب الله يبارك. شوف شباب هذا شحال دار. هذا من الداخل inox، من الداخل inox. دوك نولي هذا من الداخل inox، ها inox حاجة شابه. شحال دار هذا؟ هذا شحال دار؟ ها le prix تاعه 227,000، 227,000. زيد كاين هذا 282,000. شوف كي شباب الله يبارك، حاجة ما شاء الله، حاجة de qualité. ريغال ريغال في ال noir 227، 227 في ال noir. هذا في ال doré 282,000. زيد في ال marbré. 282 mille toujours في ال blanc. شو كي داير 245. لا لا، خلي تاع تاعك عندنا بها شويه. زيد كان هاد les modèles 270 الف، هادو كاع la pièce 270 الف. زيد كاين هذا في ال inox 275 mille، 275. زيد كاين هذا في الكبير، وهادي كاع نلقاهم partage، غتلقاهم في la page هادو كاع معليش. 325 mille، 325. شابين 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 بزاف. هذيك في ال doré كي داير، ها ال doré doré ما شاء الله 275، 275. زيد كاين هذا الموديل ثاني في الكبير 330 الف. زيد كاين هذا ما ها هو هذا 270 الف في الكبير، 270 الف. زيد كاين هذا في الكبير في ال doré 315 mille، 315 الف، 315 mille. زيد كاين هذا في الصغير ثاني شباب، هذا شحال دار 295، 295. زيد كاين في الصغير ثاني، كاين في الصغير اللي وريتها البارح، هذا ثاني شباب بزاف، هذا 185، 185 الف، شباب بزاف هذا 185. زيد يا الله هذا كبير وريناه. donc هادو هما les modèles les bouteilles isothermes، les bouteilles isothermes. شوف كبير كاع دار 185 تألت 185 الف، هذه كبيرة كاع. زيد اللي تحتها دارت 165 mille، 165 الف تاع 0.75، 165 مازال. واه زيد كاين هذا في الصغيرة كاع، دوك نقول لكم شحال ال prix تاعها. الصغيرة كاع دارت 105000، 105000. شحال فيها؟ فيها 0.35، 105000، 105000. قرعه inox ريغال la gamme ريغال ما شاء الله، حاجة d'origine. ديروا promotion بلاوات، كاينه promotion في البلاوات، البلاوات راهم كاينين حاضرين، راهم معنا les plateaux، ها راهم 970000، 970000، 3 pièces ب 970. هاني موديل، هاني موديل كي دايرين، كاين même هاد les modèles ثاني 970000. شوف كي شباب، شوف كي شباب الله يبارك. زيد كاين هذا الموديل دخل ثاني جديد، راه ب 300000، 300 mille، بعد ما كان 550 راه ب 300 mille، 300. شوف كي داير الله يبارك ما شاء الله، حاجة تحفة، راه ب 3000 دينار، راه 3000 دينار. زيد partagez الله يخليك، partagez le maximum. هادو كاع فريكا ان شاء الله غتلقاوهم، مشيو la page ب les photos تاعهم ب les prix تاعهم وبالسعه تاعها ان شاء الله بحول الله. partagez الله يخليك، partagez le maximum parce que راه تكلم الله بزاف، مانيش عارف شحال صار لكم. alors باش نبداو في هاد la gamme، هاد la gamme هي اللي غيتهبل ان شاء الله بحول الله، هي اللي غيتهبلكم كاع. TVS une gamme TVS ما شاء الله، حاجة روعه. شوف الله يبارك la quantité راهي كاينه، la quantité كاينه ما شاء الله. ها هادي كاع رايحة كاع la gamme هادي تبيعوا بالحبه، شنو هي اللي نبيعوا بالحبه؟ والله ما فهمتك. كاين هاد التنويع في مارافال، كاين في مارافال، كاين في les deux magasins مارافال شكري maison. alors طلعونا غير شوية الله باش نبداو في هاد la gamme. ها italienne هو TVS la gamme اي TVS c'est une gamme italienne، حاجة d'origine، حاجة ما شاء الله، حاجة روعه كاع. ها هو على بالي شتها. alors بسم الله نبداو ب les casseroles. عطيني هذيك، عطيني هذيك la casserole راني داير فيها بعداك. alors هاي la gamme تاع les casseroles كاينه 3 dimensions، فيها الكبيرة، فيها la moyenne، وفيها الصغيرة. بالحبه بالحبه، هذه بالحبه une gamme ما شاء الله. شوف كي دايرة الومنيوم، حاجة روعه، حاجة d'origine TVS une gamme italienne، شابه بالبزاف، روعه روعه روعه. كي نقول لك روعه روعه، شوف كي دايرة الله يبارك، شابه بالبزاف. شحال ال prix تاعها، شحال ال prix تاعها، هذا هو اللي نقرا فيه، شحال ال prix تاعها. بسم الله نبداو. واه شوف كي دايرة الله يبارك ما شاء الله. alors بسم الله شحال دارت هذه؟ 110000، 18 سنتيم، الله اكبر، 18 سنتيم 110000، 18 سنتيم 110000. زيد زيد كاينه تاع 16 سنتيم، 16 سنتيم، هاي هذه هنا 16 سنتيم شحال دارت؟ ب 100000، 100 mille، 16 سنتيم. شوفوا الكاسرول كي شابه، كاسرول ما شاء الله. زيد 14 سنتيم، هادي une gamme italienne باش تشوفوا نيشان، هاي هادي هنا ايطالي. alors هادي تاع 14 سنتيم شحال دارت؟ 96000، 96000. شوف ما شاء الله حاجة روعه، 96000، 96000. شوف كي داير الله يبارك. هاني موديل هادو les trois dimensions فيها 14 و 16 و 18. 96 100 110000، 96 100 110000. هيا ها هيا ها اللي بغى les casseroles ما شاء الله، سلعه سلعه سلعه، كي نقول لك سلعه سلعه ما شاء الله. هيا ها الحاجة وريتيني شنو. هيا ها ما شاء الله ما شاء الله، سلعه ما شاء الله. زيد ندخلوا في المقله اللي خاصها مقلة هنا. هذه هي la gamme اللي تخصها، هذه هي la gamme اللي تخصها. فيها 4 dimensions normalement، 24 واه فيها 4 dimensions normalement. ولا باقي تشوف حليت شوية مازال ما حليتوها. حل حل باش نشوفوا واش كاين. حل alors بسم الله. كاينه في 24 26 و 28، 24 26 28 30، 24 26 28 30. باش نبداو crêpière. هيا فيها حتى ال crêpière، هيا غاي راهي فيها بزاف. هذه la gamme راهي فيها بزاف les prix، les prix شابين بالبزاف، les prix شابين بالبزاف. شوف الله يبارك، شوف كي مقرا ما شاء الله. كاين توصيل ما كاش توصيل، الله غالب التوصيل ما راناش دايرينه. شو قلنا؟ oui كنا في المقله. شوف كي داير الله يبارك. هذه شحال هذه؟ هذه في 28 سنتيم، هذه 28 سنتيم ما شاء الله. مقلة ما شاء الله italienne، حاجة روعه، حاجة de qualité. كاينه هذه في 28، كاينه هذه في 30. شوف كي داير الله يبارك. هذه في 30 سنتيم، هذه في الكبيرة كاع، هذه الكبيرة كاع. زيد كاينه في 24، اللي يبغيها غير صغيرة كاينه في 24. شوف 24 ثانيك ما شاء الله، حاجة روعه، حاجة روعه. هذه في 24. كاينه ثانيك في 26، هذه في 26 سنتيم. شوف كي دايرة، هذه في 26 سنتيم. غدوه ان شاء الله بحول الله غادي يكون فيها les prix، و les prix شابين بالبزاف. راكم سمعتوا المقله les casseroles شحال كانت. كاينه في 24، ال vingt اللي نحوس عليها ال vingt، هذه في ال vingt، وكاينه حتى في ال vingt. هذه صغيرة شابه بالبزاف، مليحة les omelettes ثاني شابين بالبزاف، هذه شابه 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 بالبزاف. هذه وين المحل؟ المحل انا متواجد على ال quatrième périphérique وهران بير الجير. فيها la sauteuse ثانيك. هاي هذه ها شو كي داير الله يبارك ما شاء الله. فيها la sauteuse ثانيك شابه بالبزاف. ورينا الترمويات، الترمويات دوك نعاودو نوروهم، دوك نعاودو نوروهم. زيد فيها la crêpière هذه ثاني. ورينا les crêpières، ها هما les crêpières. كاينه الصغيرة في 20 normalement 24 26 26 و 24، 26 و 24، 26 28، 26 28، فيها 26 و 28. ها هما crêpières، deux crêpières شابين بالبزاف. والسومه السومه ما شاء الله فيها غدوه ان شاء الله بحول الله غادي تكون كاينه السومه. فيها كاين في مارافال، وهذه غادي تكون كاينه كاع هاد la gamme تكون كاينه في مارافال ان شاء الله بحول الله. شوف كي داير. alors زيد حل شو حل حل كراطين حل كراطين حل كراطين. بسم الله ما شاء الله. ها ها service à eau، service à eau شباب بالبزاف. لومينار هذا وين دخل سلعه روعه ما شاء الله. عندكم عصارات برتقال من فضلك؟ عندنا عصارة. زيد الفراو فروج، ها هو الاوكتيم. ها غرف ما شاء الله هذا كمل، انا عاود جبنا منه. وهذه موضة ثانية انا عاود جبنا كمل وانا عاود جبنا منه. شوف الموضة كي داير الله يبارك. سنيوات شحال جيت retard اليوم؟ please عاودي عاودي الرول. السنيوات راهم toujours 970000، 3 pièces 970000. والصغير هذا اللي شفناه لكم هذا راه 3000 دينار، هذا شباب بالبزاف راه 3000 دينار. وقتنا السومه تاع المقله، المقله غدوه ان شاء الله بحول الله، المقله غدوه ان شاء الله بحول الله غادي تكون ان شاء الله غدوه المقله ان شاء الله بحول الله. ايه هذه موضة ثاني عاودنا جبنا منه. ها هو هذا دوك نحاول تشوفوا واحد. ها هو هذا زيد service à eau. هذا ال motif الثاني دخل اللي كان يحوس عليها ودخل ال plan متوسط وحدها شحال؟ لا les trois plateaux يتباعوا ensemble 970000 les trois pièces. هاي هذاك service à eau دخل كاع les modèles، دخل فيهم كاع تاع les ménages كاع les modèles كاع دخلوا كاع. زيد حل شو هذاك دور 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 هذاك في الوسط. زيد حل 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 والله في الله في الله في. جيب ستيلو جيب ستيلو عطيك ستيلو. ايه مازال ما وريتلكمش حق الترمو تاع العروسة، راه كاين ترمو تاع العروسة كيما قال لك راه كاين. حل حل لي واحد حل لي واحد حل لي واحد راه disponible. سير باش نوريه لكم نوروه دروك. فيه كاع les couleurs، كاع les couleurs فيه. couleurs وفيه des modèles. ها voilà. والسومه toujours 970,000، 970,000. حلي شو، حلي حلي حلي. في trois couleurs، كاع les couleurs فيه، ال doré وال blanc وهذا ال marbré، trois couleurs فيه. 970,000، la qualité نيشان 970,000. عاود دخل، راه كاينه la quantité، ما شاء الله راهي كاينه la quantité. 970، 970,000. شوف الله يبارك، ما شاء الله، راه فيه ال blanc، موديل هبال هذا، هذا هبال هذا، روعه روعه روعه، هذا هبال هذا. راه ب 970، 970,000، deux pièces ب 970,000. فيه ال blanc وفيه هاد la couleur وفيه ال doré كاع. شحال ال service تاع الماء؟ ال service تاع الماء غدوه ان شاء الله بحول الله غادي يكون فيه السومه شابه شابه، غادي يكون فيه سومه شابه بحول الله. هذا شحال يدير هذا؟ يدير 900. مرحبا بناس ليون، مرحبا بناس ليون، مرحبا بناس ليون. هذا 970. هيا ها، هذا 970,000. هذا غدوه شحال غادي ديرة؟ شحال نردوه لهم غدوه؟ هيا ها. غدوه ديرة 930. 930,000 هذا غدوه ان شاء الله بحول الله، 930,000. في trois couleurs واعرين هادو، ان شاء الله نديهم منهم، ندي تدي يدي. ها عاود، ها شحال راه؟ 930. زيد ها ستيلو جا، ها هذا قلنا لهم 215. لا، هذا غدوه ديروه غير 200. 200,000، خلاها لكم ب 200,000 ها. غدوه ها كي داير. غدا ان شاء الله بحول الله ب 200,000، 2000 دينار، 2000 دينار. ها في les couleurs ها. هذا normalement زجاجة حمراء، لا؟ نيشان اللي يحوسوا عليها rose. كاين la quantité. فين la quantité، الله يبارك ما شاء الله. زيد شنو تزيدهم؟ عندكم فيه la quantité. هذا شحال دايرين؟ 210، 210,000. هذا لا. قال لك لا، قلعها قلعها. هذا شحال غادي ديروه؟ هذا غدوه ديرة زوج ب 195. هيا ها، 195,000، 195,000. غدوه. زوج ب 195,000. شوف لي الله يبارك، قرعه rose، قرعه rose، قرعه rose، 195. ها les prix، راني نتبع من الغواط. تحيات ناس الغواط، مرحبا بك ناس الغواط. روح ليه، روح ليه. زيدني هذا الموديل. هذا. هذا الموديل. هذا انا جاني غالي. هيا ها، قلعها، 435، قلعها، شحال نديرها لهم؟ هذا غدوه ديرها غير 400 5000. 405,000، deux pièces ب 405,000. وهذا القرعة الحمراء normalement. 405,000، 405,000. شوف الله يبارك، كاع قرعه rose هذه، كاع الموديل هو. زيد شحال عندك ثاني؟ روح لي لهذاك، روح لي لهذاك. هذاك فيه quantité بزاف. روح لي لهذا لهذا لهذا، ماشي اخي. روحي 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 روحي. هاني موديل. الكمية الاولى. هاني موديل، ها la quantité بعد، شو اسمح لي تشوف، ها la quantité، ها la quantité ما تكملش ها. السلام عليكم، parce que كاين واحدين راهم يجوا يقول لك رانا نشقوا باطل. الله غالب، الله يبارك، حنا نجيبوا كمية بصح تروح. ها الترمو هذا، شوفوا شحال كاين. هذا كاع ترمو، كاع كاع كاع. شو راه رايح؟ شو راه رايح؟ هذا شحال درتوه انتوما؟ ها ال prix تاعه 310,000، 310,000. 310,000. تحياتنا من واد سوف، مرحبا بكم ناس واد سوف. قرعه rose. صوافه، هذا قرعه rose. هذا النوعية الممتازه، ما كانش ترمو واحد اخر ما يتناقش معاه. الريقال معروف من البكري، ريقال معروف من البكري ونوعية ممتازة. هاي الريقال مطبوعه. الريقال نوعية ممتازه، فيه الكبير والصغير. ها هما les couleurs اللي فيه trois couleurs. هذا غدوه غادي ندير لكم فيه سومه شابه، غدوه غادي نديرها لكم 310. اسمع اسمع اسمع، شحال ولا؟ غدوه غادي نديرها لكم 280. 280,000. هيا ها، 280,000 غدا ان شاء الله بحول الله، deux pièces 280,000 في الريقال، في الريقال 280، deux pièces. وفيه la quantité. 280، deux pièces 280,000 غدا ان شاء الله بحول الله، 280,000. ال bon عندي، اعطيه لها تشوف في الفيستا داخل. هذا رديناه 280 غدا ان شاء الله. ها غدوه برك، غدوه ثلاثه، غدوه ثلاثه، جاوبوني، غدوه ثلاثه، ثلاثة بحول الله، غدوه ثلاثة ان شاء الله بحول الله. ملي ما يعطيش هاد l'affaire نيشان، l'affaire نيشان. راه تيرمو كاين deux pièces ب 195، وكاين هذا اللي يبغي الهمه والشان 280,000 في مارافال، نفس الاسعار في مارافال ربيع عالم. غدوه تكون كاينه السلعة في مارافال وان شاء الله بحول الله. المهم هاد la promotion غدوه ان شاء الله بحول الله في الناخب 280,000، 280,000. واه صح ال prix يبيعوا كيف ان شاء الله بحول الله 280 ثاني في مارافال غدوه ان شاء الله، 280 في مارافال. تحياتنا من الغواط، مرحبا بكم ناس الغواط، مرحبا بكم. وقتاش تبلعوا عشية؟ رانا نبلعوا على 9 تاع الليل. راني جاي، راني جايك. ها ال service هاو. لا لا لا، راك بعيد ما تخافش. quatre couleurs عندك، هذا الفوسكي ال rose، الفوسكي turquoise، ال bleu والارنير هذا الاحمر. جيب لي ال vert وراه. حطي حطي ال vert، عطي، جيب له جيب له جيب له. فيه 5 موديل. كاين هذا ال vert شباب، هذا ها هو l'arni green، هو ال vert، كنا نبيعوه شحال؟ 197 هكا. شوف شوف ستيلو، ها ستيلو، ها ستيلو، ها. هذا غدوه شحال تبيعه؟ شوف شحال ال pièce، ها. ديرها 188. هيا ها 188، 188 في service. غدوه ان شاء الله بحول الله Luminarc، غدوه ان شاء الله بحول الله 188، 188. غدوه الاسعار تاع غدوه. هيا ها غدوه ان شاء الله بحول الله برك. وين المحل؟ المحل رانا متواجدين على quatrième périphérique وهران بيروجير، انا غير حدا dépôt essence صديقي، sinon حدا ستاج جديد تاع وهران. تدخل في la page تلقى كلشي، تدخل في la page تلقى كلشي ان شاء الله بحول الله، تلقى الفيديو التوضيحي وتلقى ثاني كاينه تماك berceuse. هيا ها كاينه promotion واحدة اخرى، كاينه promotion واحدة اخرى. قال ارجع بعد هاني موديل. هذه ال berceuse انا على بالي بلي راهي غالية شويه. هذه ال berceuse شابه، فيها trois couleurs هما. ها هذه غدوه غادي نديروا لها السعر. هذه غدوه غادي نديرها لكم. تبع شحال؟ 95000. هيا ها berceuse راهي ب 95000. هاي يلقاها هذا الشيء ناقص على هذه ونشريها عليها انا. هيا ها 95000، هذه راهي ب 95. شوف الله يبارك لك ولا اللي فيهم 95 95 95. فيا اللي خاصها pot de lit، ها هو هذا ها. كنت لهم كملها لهم في ال thermos في لاخر شابه. ها دوك نولي لهم، دوك نولي لهم. ها هذه ولات ب 95000 الله يبارك، 95000 95000. كاين توصيل، التوصيل ما راش كاين، الله غالب التوصيل ما راش عندنا والله. فين راهي؟ هنا راهي، هنا راهي، هنا راهي، هنا راهي، هنا في الريقال راهي، هنا في الريقال. شوف الله يبارك ما شاء الله، غدوه ان شاء الله 280000 deux pièces، قرعه rose، قرعه rose. نعاودو نفكر ونعاودو نقول لكم قرعه rose 280000 la gamme ريقال معروفة ها في الريقال. شوف ما شاء الله. وين ال service؟ نوار بالدوري، النوار بالدوري، كي داير service نوار بالدوري؟ ماني شايفه. donc هذا قلنا غدوه ان شاء الله بحول الله راه 280000، 280000، 970 بزاف، 970. هيا ها قال لك بزاف، غدوه بزاف، غدوه. شحال تبيع لهم شحال؟ 970 في هذا 3 pièces قلت لهم. غادي نقلع لكم 50000 تاع ياسير. هيا ها 50000 قلعها. صافي شحال؟ غدوه بلاطو 900 تبع مليح و20000، 920000، 920000. 50000 تاع ياسير. تاع ياسير. اللي ما عندهاش transport غدوه ان شاء الله ها يدي ها 920000. و50000 تاع مازوت ولا تاع ياسير؟ هذه هي 920000. وهران بين الجيران، رانا على وهران بين الجيران نيشان. 3 pièces ب 920000، 920000 3 pièces. راني جاي راني جاي راني جاي، يسقسوني بزاف على ال sèche-linge، راني جايهم. هذا راه 920000 3 pièces باطل يا مواطن. ربي يبارك ويزيد، الله يعطيك الصحة ويبارك فيك. شو دخل؟ شو دخل؟ ال sèche-linge رانا عاود جبنا منه. ال sèche-linge رانا عاود جبنا منه. هذا معروف تاع فردين نوعية كلها كاع. معروف هذا، معروف هذا، معروف معروف. خليني عندي تعريف. تعال كم دايرينها؟ 220000، 220000. غدوه غدوه. اسمع اسمع غدوه شحال غادي يولي. اسمع غدوه شحال غادي يولي. 195000، 195. هيا ها غدوه sèche-linge ب 195000 ان شاء الله بحول الله. هيا ها la promotion، كتا la promotion. غدوه ان شاء الله les affaires، غدوه l'affaire نيشان، غدوه غير ميراطوش. وين ال service؟ سيرفيسات نوار بالدوري، service نوار بالدوري ان شاء الله بحول الله. قول لهم بلي le prix اللي قلتها عليه، اللي قلت لهم عليه. قلت لهم غير على الكاسرول برك. لا ناقص، غادي ننقص فيها. هيا غدوه الكاسرولات ثاني غادي تنقص ان شاء الله بحول الله. كاع المقله les casseroles غدوه كاين les affaires نيشان، غدوه نتولي تحطيم نيشان الله يبارك. ندعو المول ستيلو. هيا قال لكم ادعوا ادعوا، تحية لمول ستيلو. ها قالها لك ها والله هذا ها ما لقيتهاش. 135، 135. هيا ها هذا غدوه غادي يولي 120000، 120000. يدير 135 غدوه 120000. porte-gâteau شوف تبع، نعطيني porte-gâteau. ها porte-gâteau هذا الموديل اللي فيه، ها les couleurs اللي فيه، ها les modèles اللي فيهم. نقول ها خاصني sèche-linge. اروح مرحبا بك، راه كاين sèche-linge. هذا غدوه ان شاء الله ب 120000، 120000. نوري بدلوا les prix باش تعقلوا. 120000، 120000. donc غدوه كاينه l'affaire نيشان، surtout في ال thermos، surtout في التيرمو. راني نعاود نولي لها parce que عجبني بزاف. ريغال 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 راه ب 280000، ريغال ب 280000. شوف الله يبارك ما شاء الله. وعجبني ثاني هذا le modèle، هذا le modèle اللي راه ب 195000. شوف الله يبارك في ال simple، حاجة روعه، حاجة ما شاء الله. النخيل النخيل النخيل، والسومه المعقولة، السومه المعقولة 195. شيء او رجع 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 رجع، ما تحبس ما تقطعش. روح روح تفرج، روح تفرج، باقي غير ال rose. Soupière service soupière في ال rose. هذا يدير service 630. Soupière في ال rose راه ب 630 mille. راه باقي شحال من حبه؟ 6 pièces، باقي سبع حبات. هي غدوه غادي نديروها لكم 590. 590 الف غدوه ان شاء الله بحول الله. Service soupière في الشباب. سبع حبات روح عندهم. 590 الف، 590 الف. سقستني une dame، سقستني على Service هذا. واه، هذا تاع café au lait، هذا الكبير، هذا الكبير، هذا درت لكم 185 الف، 185. تحية bleu blanc، مرحبا بك، يعطيك الصحه. 185 الف، هذا كبيره، هذا طاسو كبير، اركوبال في الكبير ب 185 الف، 185. واللي سقستني ثاني على les chopes البويدين الساب، ها هما هادو تاع six pièces، راه 125 الف، 125، 125 الف، 125. اليوم سومه هبال، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الصحة ولا يعطيك. اليوم كاين سومه هبال. راني جايب لهم فنجان قهوة كحله. قهوة كحله، اسمع مليح. فنجان قهوة حليب، صافي تدي ستة قهوة كحلة وستة حليب ب 75. هيا ها l'affaire نيشان هذه ان شاء الله بحول الله غادي تكون كاينه. هذه غدوه تدخل بالك ال live تاعنا تاع غدوه ان شاء الله بحول الله، ثاني كان فيه les affaires شابين ان شاء الله بحول الله. Donc الله يخليكم كيما عاودتونا، بارطاجوا ال live ال maximum، بارطاجوه le maximum parce que كاينه une gamme شابه، كاين les affaires غدوه ان شاء الله بحول الله، راه كاينه les affaires شابين. ها هذا كان 435، ردها لكم 405. والله لا ما شاء الله ما شاء الله، السلعة والسومه، السلعة والسومه، السلعه. ما نديروش التوصيل الغالب، ما نديروش التوصيل لخارج الولايه، الله غالب، malheureusement راهي كاينه في وهران برك. هاد الساعة راهي كاينه في وهران عند الناخيل، عند الناخيل. رانا كاع على l'autoroute، رانا باينين، رانا باينين، انا كاع l'autoroute مشيت كناستير، ماناش بعاد في بلجير، اللي يعرف بلجير رانا في بلجير. Donc هذه هي، هذا هو ال live تاع الحلقة تاعنا تاع اليوم كما قال لك. بارطاجوا، خليكم بارطاجوا ال live le maximum، وان شاء الله نتلاقاو غدوه ان شاء الله في سلعه جديدة وفي حلقة جديدة ان شاء الله بحول الله، مع سلعه جديدة ان شاء الله بحول الله. ماريا لا يا فندي قالت لك خلي لي الترمويات ما نلحقش عليهم، كاينه la quantité، روحي في غردك. روحي في غدك مدام، روحي في غدك، غادي تلحقي تلحقي ان شاء الله بحول الله. ترمو تاع فراشه خلي لي ثلاثة زوج ثلاثة زواج خاطر نجي وما نلحقش. إيه هذه اللي قالت لي صاي ان شاء الله راه كاين la quantité madame، كاين la quantité، كاين الخير ان شاء الله بحول الله. ها la quantité تلحقي عليها ان شاء الله بحول الله، كاع ما تخميش مدام. انا غدوه اللي غادي يجي تدي ما توريليش بلي بارطاجات ودارت commentaire و j'aime، ما نبيعلهاش. هيا ها قال لك partager، j'aime، commentaire باش كاع الناس توصلها الخير تاعنا تاع اليوم ان شاء الله بحول الله. Donc ما نطولش عليكم، انا شفنا اليوم الحلقة تاعنا تاع اليوم راه فيها les affaires pour demain ان شاء الله بحول الله. غدوه ان شاء الله كاين les affaires شابين بزاف، ما تراطوش ان شاء الله. وما عليا غير نقول خليكم ونقول لكم تصبحوا على خير، وغدوه ان شاء الله بحول الله، والسلام عليكم.